اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة طيور روماني. في الفيديو دوت هنتكلم عن الفرق في التربية بين الطيور الروز او طيور الحب زي ما بنسميها وبين طيور البادجي او الاسترالي. يا ترى في فرق بينهم في التربية؟ ايه هو الغذاء المناسب لكل نوع؟ شكل العش، شكل القفص، سن التزاوج الصح، التفرقة بين الذكر والانثى، مدة الحضن. هنتكلم عن حاجات كتير جدا، متوسط عدد البيض. هنتكلم عن حاجات كتير جدا، يعني مقارنة بسيطة بين النوعين علشان لو انت مقبل ان انت تربي حاجة منهم تعرف ايه الفرق وايه المناسب ليك وتقدر تربي انهي نوع. مش هطول عليك، يلا بينا نبدأ الفيديو. زي ما قلنا في المقدمة ان في الفيديو دوت هوريك مقارنة بسيطة جدا بين الروز والبادجي في التربية من حيث شكل القفص، شكل العش، الاكل المناسب وكل حاجة تخصهم. دول سلكتين زي ما انت شايف، كل سلاكة 3 ادوار، واحدة كلها روز وواحدة كلها بادجي. تعال نشوف ايه الاختلاف بينهم وايه الفرق في التعامل بين الروز والبادجي. اول حاجة، لو انت لاحظت هتلاقي ان السلكتين تقريبا نفس الحجم، لان انا جايب سلكات حجم مناسب للرز، فبالتالي اقدر اربي فيها بادجي زي ما انا عايز، هيكون مناسب برضو للبادجي. انما السلاكة بتاعة البادجي او القفص بتاع البادجي بيكون صغير، ما بنقدرش نربي فيه روز لان هيكون ضيق عليه، خصوصا ان الروز حجمه اكبر من الفيشر واكبر من البادجي، فبالتالي لازم تجيب قفص مناسب للروز. لو هتربي روز القفص بتاع البادجي بيكون اصغر. ده بالنسبة لشكل القفص او حجم القفص. طيب، بالنسبة لشكل العش بتاع الروز وشكل العش بتاع البادجي، العش هو البيت الخشب او البياضة اللي انت بتعلقها في القفص علشان الطيور تبيت فيها وتنتج فيها البيض بتاعها. طيب، تعال اوريك شكل البياضة بتاعة الروز مقارنة بشكل البياضة بتاعة البادجي. بص، مبدئيا كده الروز او الفيشر يقدر يعيش في بياضة بالطول زي ما انت شايف او بياضة بالعرض. طبعا البياضة بتاعته اللي بالعرض بتكون اكبر من بتاعة البادجي اللي هنشوفها شوية كده. طيب، البياضة اللي بالطول زي ما انت شايف بيكون ليها باب واحد من فوق، وبتثبت في القفص وبتحط الفرشة بتاعتك جوه، سواء كنت هتحط نشارة او الفرشة اللي انت هتحطها. طبعا انت بتحطها في القفص وهم اللي بياخدوا منها وبيبنوا العش بتاعها، ده في حالة لو انت هتحط جريد، لكن لو نشارة انت اللي بتحط طبعا النشارة. الطائر الروز او الفيشر بوجه عام بيحب العش بتاعه جدا وبينتمي ليه جدا. تعال بص بقى كده، دي البياضة او العش بتاع البادجي. طبعا ديت بالعرض مش بالطول. زي ما قلنا الروز ممكن يعيش في واحدة زي دي بس بتكون اكبر شوية وبتكون نوعا ما مريحة للمربي، لان البياضة دي بيكون ليها بابين، باب من الجنب زي ما انت شايف تطلع الدرج تنضف ترجع الدرج تاني، فبيكون سهولة. والباب اللي فوق بيكون علشان لو انت عايز تبص على البيض او على الزغاليل او تتابع من بعيد حالة طيورك عاملة ازاي. فطبعا العش ده بيكون بالنسبة للمربي مفيد جدا ومريح عن العش اللي بالطول. فلو انت عايز تجيب العش اللي بالطول دوت للروز بس هتجيب الاكبر من البادجي، مفيش اي مشكلة، الطائر برضو هيحبه. بالنسبة للغذاء او الاكل المناسب للطيور، في حالة الروز بنأكل فلارس او بلكم او دنيبة، بنأكل اللب، بنأكل بيض بالبقسماط، قمح منقوع، حلبة مستنبتة، خضروات، فواكه، كل دوت بياكله. طيب، البادجي بياكل كل الحاجات اللي انا قلت عليها دي ما عدا اللب. يعني نقدر نحط له فلارس بلكم دنيبة، ممكن نحط التلاتة في خلطة واحدة مع بعض، ممكن نحط بيض بالبقسماط، نحط قمح منقوع، حلبة مستنبتة، خضروات، فواكه، كل ده مفيش اي مشكلة فيه. في حاجة مهمة جدا برضو هو موضوع التوالف. الروز التوالف فيه بيبقى صعب جدا، عشان كده بنقول يا ريت لو هتشتري روز تجيب جوز متوالف، لان التوالف بينهم صعب نسبيا. بالنسبة طبعا للبادجي بيكون الموضوع اسهل من كده، وطبعا عملنا فيديوهات عن توالف الطيور. فلو هتجيب روز يا ريت تجيب من حد يكون مضمون ويكون ضامن اللي هم ذكر وانثى ويكون متوالفين مع بعض. هو الروز بيشتغل عند سن قد ايه؟ يعني يقدر ينتج عند سن ايه؟ الروز من 8 شهور لسنة نقدر نجوزه، بيكون قادر على الانتاج.
على عكس البادجي ممكن يبدأ من 6 شهور يكون جاهز للإنتاج. فده من 6 شهور وده من 8 شهور، وطبعا على حسب صحته وتأكيلك ليه. متوسط عدد البيض بالنسبة للبادجي بيكون من 3 بيضات ل7 بيضات. بالنسبة للروز بيكون من 4 بيضات ل6 بيضات. مدة الحضن بالنسبة للبادجي بيقعد على البيض او بترقد على البيض من 18 يوم ل 24 يوم يبتدي البيض يفقس. طبعا بيختلف في الفصول، يعني من 18 يوم ممكن في الصيف 18 يوم ويفقس، وممكن في الشتاء تصبر لحد 24 يوم. بالنسبة للروز بيكون من 20 يوم ل 24 يوم مدة الحضن. طيب الزغاليل اقدر افطمها امتى او تقدر تعتمد على نفسها في الاكل لوحدها امتى؟ في البادجي من شهر لغاية 40 يوم، ونقدر نعزل العصفور. تقريبا في الروز من نفس السن من 35 يوم ل 40 يوم ونقدر نعزل العصفور. ده بالنسبة لفطام الصغار. طيب كده عرفنا شكل القفص، عرفنا الغذاء، عرفنا سن التزاوج، مدة الحضن، الفطام، التربية. اقدر اربي جماعي، يعني اعمل اوضة واجيب مجموعة واحطها ويعيشوا مع بعض وينتجوا. في الحالتين نقدر، في الروز او في البادجي نقدر، ولكن بيفضل لو انت هتربي جماعي تجيب عدد اجواز على يعني على قد الذكور قد النوتي، وفي نفس الوقت يفضل ان انت تجيبهم شبابات عشان يكبروا مع بعض ويكونوا واخدين على الوضع اللي هو الجماعي. ما يكونش جايب عصافير انتجت قبل كده ومتربية في عيون او في سلكات او في اقفاص منفردة ونجيبها نحطها في جماعي، هتحصل شوية مشاكل وهتحصل خناقات، بالظبط زي ما قلنا في موضوع التوالف. يعني انت لو عندك جوز مثلا روز وفرد منهم طار، ورحت جبت فرد على طول دخلته للفرد اللي قاعد، هتحصل مجزرة. على عكس البادجي بيكون سهل التوالف فيه. بالنسبة للتحديد بين الذكر والأنثى في البادجي بيكون الموضوع سهل، لأن معظم طفرات البادجي لما العصفور بيعدي 6 شهور الكير بتاعه أو أنف الطائر بيكون لونه أزرق، أزرق زاهي، وفي الأنثى بيكون لون الكير بني. فطبعا بيكون التفريق بينهم بين الذكر والأنثى سهل نوعا ما. في الصغير أصغر من 6 شهور معظم برضو الطفرات بيكون الكير لونه وردي للذكر وبيكون أبيض مائل للبني للأنثى. ده بالنسبة للبادجي الاسترالي. في الروز بيكون الموضوع صعب جدا، عشان كده بنقول لو انت هتجيب جوز تجيبه من حد مضمون، تجيب جوز متوالف يكون انتج قبل كده او باض قبل كده، او يكون على الاقل واخدين بعض، يعني متوالفين مع بعض، مفيش خناقات مفيش مشاكل، الطيور متوالفة مع بعضها. التفرقة بين الذكر والأنثى في الروز كلها اجتهادات، يعني واحد يقول لك شكل الديل يبقى 7، شكل الراس يبقى مش عارف ايه. طبعا دي كلها بتكون اجتهادات ومش دايما بتظبط. الطريقة الصحيحة هي عمل الدي ان ايه، وطبعا ده بيكون مكلف وصعب ومش متاح لكل الناس اللي هي تعمله. عشان كده لو انت جبت جوز متوالف هيكون الموضوع اسهل نوعا. بكده يكون انت شفت صورة واضحة قدامك للروز والبادجي وتقدر تختار. حاجة اخيرة عايز اقولها لك ان الروز لو انت بتتفرج على الفيديو ده بهدف اللي انت هتجيب جوز تحطه في الأوضة عندك تربيه، احب اقولك ان الروز صوته عالي وناس كتير بتشوف ان صوته مزعج، لكن البادجي صوته مقبول نوعا ما. فانت لو هتربي جوه اوضه او جوه شقه الروز هيكون صوته عالي، فدي معلومه كان لازم اقولها لك عشان برضو تكون عارفها. الروز هتلاقي فيه الوان حلوه جدا وهتلاقي فيه طفرات الوانها جميله جدا. ممكن البادجي برضو فيه الوان بس مش زي الوان الروز زاهيه وبتبقى الوانه جميله. انت ليك حرية الاختيار في الاخر تختار النوع اللي انت عايز تربيه. طبعا لو مبتدئ انا بنصحه يبتدي بالبادجي، لان البادجي مناعته اقوى، التعامل معاه اسهل، انتاجه نوعا ما اسهل. فبالنسبة للمبتدئ هيكون البادجي هو الاختيار المناسب. في نهاية الفيديو أتمنى يا رب أكون قدمت المعلومة بصورة مبسطة قدرت تفهمها. لو في أي استفسار أو أي نقطة إحنا ما قلناهاش أو ما وضحتش معاك
اكتبها لي في تعليق وانا هجاوبك بنفسي، وهنحاول نشرحها. حتى لو نقدر نعملها في فيديو تاني هنعملها في فيديو عشان خاطرك، وعشان نبسط المعلومة لكل اخواتنا اللي بيتفرجوا علينا. لو انت اول مرة تشوف القناة يا ريت تعمل اشتراك للقناة وتعمل لايك للفيديو علشان نكبر، وهنكبر بيكم بإذن الله. علما ان في قناة تانية لينا، هي القناة الرئيسية، هي قناة طيور الزينة للمبتدئين. هتلاقي لينك القناة موجود جوه القناة دي.